بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت السميع العليم. إخوتي الأفاضل، أخواتي الفاضلات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في هذا المجلس الطيب الجامع في اليوم الأول من أيام شهر رمضان المبارك. وكنا قد اعتزمنا ألا ندع يوما من أيام شهر رمضان يفوتنا دون أن نكسب فيه أجرا كبيرا، وإنا لنكسب أجرا بصيام شهر رمضان، وإنا لنكسب أجرا بقيام ليله وقراءة القرآن فيه، إلا أن طموحنا أن يكون اكتسابنا للأجر فيه أكبر بأن نحول بعض هنيهات أيامه، يعني هذه الساعة، مقدار ساعة من كل يوم من أيام رمضان، أن تكون بإذن الله تعالى ساعة عبادة وعلم. والمقصود بالعلم هو الوصول إلى تدبر وفهم آية الذكر الحكيم. ولقد انتخبنا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولقد انتخبنا لهذا الموسم الرمضاني 3 صور من القرآن الكريم: سورة الاسراء، وسورة الكهف، وسورة مريم، وهي من أجمل السور في القرآن، لأنها مليئة بالإخبار والإعلام والإرشاد الرباني لعباده في كيفية التعامل مع هذه الدنيا وكيفية الخروج منها بنجاح ونجاة ورضا من الله عز وجل. وسنبدأ اليوم مع سورة الاسراء، وفي كل يوم سيكون لنا تدبر لصفحة واحدة من القرآن الكريم بإذن الله تعالى. وقبل أن نبدأ تدبرنا لآيات الصفحة أقرأها كاملة مع بدء المجلس. يقول الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم. إخوتي الأفاضل، أخواتي الفاضلات، وقبل أن نبدأ بتدبر هذه الآيات علينا أن نتعرف إلى السورة ابتداءً. ولقد اعتدت أن أعطي كل سورة من سور القرآن الكريم
قبل البدء بتفسيرها أن أعطيها بطاقة هوية. كيف نحن الدولة بتعطينا بطاقة هوية كل واحد لحتى ينعرف، فكذلك سور القرآن كل واحدة منها تحمل بطاقة هوية. وسنبدأ مع سورة الاسراء. التسميات إنها تحمل 3 أسماء. الاسم الأول سورة الاسراء، وهي ما تعارف عليه جمهور العلماء، وهي ما سميت به في القرآن الكريم سورة الاسراء. ولماذا سميت سورة الاسراء؟ لأنها السورة الوحيدة في القرآن الكريم التي أشير فيها إلى هذا الحدث العظيم من أحداث السيرة النبوية، وكان لهذا الحدث الأثر الإيجابي الكبير في حض الكثير ممن كانوا مشككين بصحة الرسالة في دخولهم إلى الإسلام. فإذا هي سورة الاسراء أولا، إلا أن لها اسما آخر مشهور أيضا في كتب التفسير، وهي سورة بني إسرائيل. سميت أيضا بسورة بني إسرائيل لسببين. السبب الأول أن الرسول عليه الصلاة والسلام هو الذي أسماها سورة بني إسرائيل، وكفاها أن تسمى من ثغر الرسول عليه الصلاة والسلام سورة بني إسرائيل حتى نتبعه نحن في تسميتها بهذا الاسم. والسبب الآخر هو أنه ورد فيها ذكر الحال التاريخي لبني إسرائيل، وهذا ما لم نشاهده أو نسمعه في بقية سور القرآن الكريم، مع العلم أنه ورد ذكر بني إسرائيل في القرآن الكريم في العدد الكبير جدا من السور، ولكن كان التركيز دائما على أحوالهم، على أفعالهم، على سوء تصرفهم، على تحريفهم لكتاب الله عز وجل، على كرههم للأنبياء. كل هذا وارد في بقية السور. أما الإخبار التاريخي عن بني إسرائيل فلا نكاد نجده مذكورا بصورة تاريخية إلا في سورة الاسراء، ولهذا أسماها رسول الله صلى الله عليه وسلم بسورة بني إسرائيل. وهناك تسمية قليلة الذكر ولكن نذكرها للتثبيت، أنها سورة سبحان. لماذا؟ لأنها في الواقع ليست السورة الوحيدة التي تبدأ بتسبيح الله عز وجل، إلا أنها أتت واضحة التأثير بابتداء أول كلمة منها بقول الله عز وجل سبحان. فاختصارا بعض أهل التفسير سموها بسورة سبحان، وإنما نذكرها للأمانة العلمية. قال ابن مسعود رضي الله عنه: سورة بني إسرائيل والكهف ومريم إنهن من العتاق الأول وهن من تلادي. كلمات صعبة. إنهن من العتاق الأول، أي إن هذه السور نزلت في مكة المكرمة. ولقد تميزت هذه السور أنها جمعت في قلب القرآن الكريم متتاليات، يعني الناظر إلى تموضعها نراها أنها موجودة متتاليات حول سورة الكهف التي هي في وسط القرآن، وقبلها توجد سورة الاسراء، وبعدها توجد سورة مريم. وهي سورة مكية. بعدنا بالبطاقة، بعدنا عم نتعرف على سورة الاسراء، وهي سورة مكية. وما معنى السورة مكية؟ أي أنها نزلت في مكة المكرمة. وهناك تفصيل، بعض السور نزلت في مكة إلا أن قسما منها نزل في المدينة، وأيضا بعض السور المدنية نزلت بعض الآيات منها في مكة. فاتفق أهل العلم على أن يسموا السورة التي أكثرها
السورة التي أكثرها نزل في مكة أنها سورة مكية، والسور التي أكثرها نزل في المدينة أنها سور مدنية. والتوزيع توقيفي رباني وليس توفيقيا عبادي. ما معنى ذلك؟ أن هذا التوزيع لهذه السور مكية مدنية، وأن هذا التوزيع لهذه السور في القرآن الكريم، وأن هذا التموضع لهذه السور في القرآن الكريم، الترتيب لهذه السور كله أتى بأمر من الله عز وجل. كان سيدنا جبريل عليه السلام يعارض الرسول عليه الصلاة والسلام هذا القرآن في كل عام مرة في رمضان، وخاصة في العشر الأواخر من رمضان حال اعتكاف الرسول صلى الله عليه وسلم في مسجده، فكان يجلس مجلس علم مع سيدنا جبريل عليه السلام يعلمه بالوحي. سيدنا جبريل عليه السلام يعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أين يضع هذه الآيات التي نزلت في هذا العام منذ رمضان الفائت إلى هذا الرمضان، أين يضع هذه الآية في أي مكان في هذه السورة، وأين يضع هذه السورة في أي مكان في القرآن الكريم. فإذا القرآن بترتيبه الحالي هو بأمر من الله عز وجل. فنتابع ونقول أنها مدنية بكاملها ما خلا بعض الآيات، وسنصل إليها إن شاء الله لاحقا. حين نصل إلى الآية المدنية نقول هذه آية مدنية. ولقد يحصل أنه في السورة عينها أنها تبدأ مكية، ثم بعض الآيات المدنية، ثم تنتهي مكية. طيب كيف ذلك؟ الرسول عليه الصلاة والسلام هاجر من مكة إلى المدينة وأقام في المدينة، وبقي كل بقية حياته في المدينة، ولم يغادرها إلى مكة إلا مرة واحدة عند فتح مكة، وأيضا في العام الأخير عندما حج إلى بيت الله الحرام. فكانوا زيارات، فكان يزور زيارات، وخلال هذه الزيارات كان الرسول عليه الصلاة والسلام يتنزل عليه الوحي أيضا، إلا أنها آيات وجيزة تلك التي نزلت في مكة بعد الهجرة. أعود إلى السؤال: كيف أن سورة مكية أو سورة مدنية توجد فيها بعض الآيات في منتصفها وهي في أولها مكية وفي آخرها مكية؟ ذاك أن الله عز وجل بآيات مخصوصة نزلت في المدينة أمر الرسول عليه الصلاة والسلام أن يضعها في مكانها في سورة مكية فتجمل مع السور المكية. فإذا إنها سورة مكية وعدد آياتها 111 آية. طيب سهل. أيضا من مميزات هذه السورة أنها كأنها مدنية في أحكام التشريع الواردة فيها. هنا أيضا وقفة، نحن نتعلم. مجلسنا اليوم ليس فقط مجلس تفسير أو تدبر، وإنما طلب علم من كل باب. نتعلم ما الفرق بين السورة المكية والسورة المدنية. سوى فرق توقيت النزول ومكان النزول، في عنا فرق مضموني، فرق بالمضمون. في غالب السور المكية نجد أن الأسلوب جزل قوي قاس شديد في السور المكية. أما في السور المدنية فنجد أن السور هينة لينة لطيفة سهلة الوقع في الأذن طويلة الآيات، وتتضمن آيات التشريع، بينما السور المكية تتضمن آيات العقيدة، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام يوم أن كان ما زال بعد
في مكة المكرمة كانت حربه مع الكفر والإشراك. ما كانت توجد بعد دولة إسلامية، كان التشريع ضئيلا، ما كان في بعد تشريعات، والتشريعات نقصد بها القوانين والأحكام التي ترعى أحوال الناس حال حياتهم الدنيا، كيف يتعاملون مع بعضهم، كيف يتعاملون مع الآخرين، ما هي الأحكام الدستورية التي ترعاهم. ما كانت بعد قد تبلورت الدولة الإسلامية، لأنه كانوا ما زالوا في مكة خائفون مطاردون مضطهدون، فكانت الآيات تنزل شديدة الوقع، وكانت آيات عقيدة في العقيدة، فلذلك نراها قصار الآيات في مكة. والناظر بصورة عامة إلى القرآن الكريم يلاحظ أن الآيات الطويلة في السور الطويلة فينظر فيجد مدنية، وحين يجد الآيات قصيرة الحجم، يعني السور القصيرة والآيات القصيرة، تكون في مكة المكرمة. سورة الاسراء سورة مكية إلا أنها مدنية النكهة، وهذا ما سنجده. أورد فيها الله عز وجل الكثير من الأخلاق الحميدة وبعض التشريعات التي نستشف منها الهدوء والاستعداد لتلقي العقل هذه الأوامر المحسنة لظروف الحياة. وقتها سهل المعرفة، لأنها نزلت بعيد حدث الإسراء والمعراج. الإسراء والمعراج حصل قبل مغادرة الرسول صلى الله عليه وسلم مكة إلى المدينة بوقت وجيز، قبل 1 و5 أشهر من مغادرة مكة. فإذا نحن بالتوقيت الهجري يبدأ التاريخ من يوم الهجرة، فما قبلها نقول عام قبل الهجرة، عامين قبل الهجرة، 3 أعوام قبل الهجرة، فنعود عودا عكسيا تراجعيا. أما بعد الهجرة فنقول السنة الأولى بعد الهجرة، الثانية بعد الهجرة، وهكذا. فتوقيت نزول سورة الاسراء يمكننا أن نقول أنها كانت في العام 2 قبل الهجرة. بعدها شو إجا العام الأول قبل الهجرة، لاحظتم؟ قبلها ماذا كان؟ كان العام 3 قبل الهجرة، وقبل شو كان بعدنا في التاريخ؟ 4، وهكذا. فإذا هي في العام 2 توقيت نزولها في العام 2 قبل الهجرة، وبالتحديد في العام الأول و5 أشهر وما يزيد من الهجرة. وقد نزلت بعد سورة القصص وقبل سورة يونس. وانظروا الناظر إلى الصفحة الأخيرة من القرآن الكريم، وانظروا إلى البعد الشديد ما بين سورة القصص وسورة الإسراء وسورة يونس، ولا غرابة في ذلك. فلقد ذكرنا منذ قليل أن التوزيع أو ترتيب السور في المصحف الشريف يختلف اختلافا كليا عن ترتيب توقيت النزول. وإنما جيد هذا الأمر يهم أهل الفقه في تعرفهم على الأحكام الشرعية الواردة في الآيات، لمعرفة ما إذا كان هناك من ناسخ ومنسوخ، ومعرفة ما إذا كان هذه الآية نزلت قبل هذه الآية، أو هذه السورة نزلت قبل هذه السورة. فإذا بتعدادها عندنا تعدادين بحسب ما قلت، هناك ما نسميه تعداد النزول، وهناك ما نسميه تعداد ترتيب المصحف. ففي تعداد النزول هي رقمها 50. أول وحدة كانت اقرأ، سورة اقرأ، ثم بعدها ثم، وهي بترتيب 50. وكم عدد سور القرآن؟ 114. فإذا هي قريب النصف بعدد النزول. وترتيبها في المصحف 17. نكاد نقول إنه ترتيب المصحف يوازي تقريبا
طول السورة أو قصرها تقريبا. فحين نجد أنه إذا كنت لا أعرف ترتيبها بالحقيقة وقيل لي أنه هذه السورة ترتيبها رقم 14، أستنتج أنه إنها من طوال السور، وإذا كان ترتيبها 95 إنها من قصار السور بالمجمل. لكن هذا لا يعني بالحرف أنه رتبت بحسب الحجم بالتوكيد. من ضمن الأمثلة التي نضربها سورة الأنفال بالترتيب المصحف هي قبل سورة التوبة، إلا أنها أقصر منها بكثير. فإذا هناك استثناءات. طيب، ونتابع مع إعطاء صورة لمحة عامة عن السورة، وهذا ما يجب أن نفعله دائما حين أقابل للمرة الأولى سورة جديدة من سور القرآن. أنا أتعرف على هذه السورة. مثلي بتعرفي على هذه السورة كمثل صاحب البستان الذي يقال له إنك قد ملكت هذا البستان الممتد من هنا إلى سفح الجبل هناك. هو يحب أن يدخل إلى بستانه، يحب أن يعرف محتواه، إلا أنه يتمنى لو أنه يستطيع أن ينظر إليه من فوق نظرة عامة شمولية، فيتعرف على تضاريسه على محتواه بصورة عامة، ثم بعد ذلك حين يدخله يكون قد بنى الصورة الكاملة في ذهنه. وهذا ما أفعله أنا دائما مع سور القرآن الكريم. بطبيعة الحال أقرأها في البداية قراءة عامة كاملة دون الدخول في دقيق تفاصيلها، وأضع على الورقة ما أجده من تتالي المواضيع المعروضة في السورة، مما يجعلني حين أعود لقراءتها بالتمعن وبالدقة أكون قد استعددت لملاقاة محور يليه محور يليه محور وهكذا. واليوم مع سورة الاسراء وما زلنا في المقدمات، هلا شويتين سندخل بتفسير الصفحة. نتحدث عن أغراض السورة، عن أغراض السورة، يعني ماذا تضمنته هذه السورة. طلع معي 12 وحدة، تحملوني شوي 12 وحدة. أولها إثبات نبوة محمد صلى الله عليه وسلم بين هلالين من خلال معجزة الاسراء، وأغفل الهلالين. 1 إثبات نبوة محمد صلى الله عليه وسلم. 2 إثبات أن القرآن وحي من عند الله تعالى. 3 إثبات فضل القرآن وفضل من أنزل عليه. هنا ماشيين بالتتالي بحسب الآيات التي سنلاقيها تباعا خلال تدبرنا بهذا الشهر على هذا الموضوع. 4 إثبات الإعجاز القرآني. كثير مهم. ما تتضمنه هذه السورة أمور رائعة وفعلا مدهشة بإيجازها وعمق المضمون الذي فيها. 4 إبطال مطاعن الكفار حول صدقية مصدر القرآن الإلهي. إنهم وصموا الرسول عليه الصلاة والسلام بأنه متقول، بأنه يكتب القرآن من عنده. 6 تمكين فضل النبي صلى الله عليه وسلم بإيراده بيت المقدس الذي وجد فيه الأنبياء من قبله. 7 تذكير الناس بنعم الله تعالى عليهم. 8 البدء بالتشريع الدنيوي للمسلمين، وهذا ما جعلني أقول ما من لاحق. يلا من معنا بالثلاثة. طيب بركي إن شاء الله اليوم بصور لكم هذه الصفحة وبكرة بجيب لكم إياها مصورة خاصة إن شاء الله. إنهن طالبات علم. الحمد لله.
سبحان الله. يلا غدا إن شاء الله تأتي بهن جميعا. فإذا قلنا 7 تذكير الناس بنعم الله عليهم. 8 البدء بالتشريع الدنيوي للمسلمين ذكرناها. 9 إثبات البعث والنشور والحساب. هذه كتير مهمة في حق أهل مكة، لأنه هي العقبة الأساس الكأداء التي كانت تقف بينهم وبين قبول الإسلام والدخول فيه. 10 حض على الاعتناء بالصلاة. 11 التحذير من الشيطان الرجيم. و12 أجملتها فقلت الكثير من الحكم والأمثال والإرشاد لكثرة ما أنها خاصة. طيب سنبدأ إن شاء الله بتدبر الصفحة، ولن يكون فيها صعوبة كثيرة، لأن أنا أنظر إلى الساعة، حيث أننا وعدنا بأنه لن نتجاوز مقدار ساعة في التفسير، ولئن ما أنهينا اليوم ننهي في الغد إن شاء الله تعالى، لا بأس، حتى نعطي آيات القرآن حقها. نعم. سنتحدث في هذا المجلس عن بعض المعطيات التاريخية، ولعله كما يقول الدكتور عبد الله جيد أن نخصص مجلسنا اليوم للحديث عن ما يحدث حول السورة أو ما تدور حوله السورة من معطيات تاريخية، مما ييسر علينا لاحقا فهم هذه الآيات. جيد منك دكتور، أنا سأكون معك إن شاء الله تعالى. نتحدث عن الاسراء. الاسراء حدث عظيم بخصوصية حدوثه. إنه حدث قبل 1437 سنة أو ما يزيد من تاريخنا نحن. فلنبدأ بالتفكير. أو أخذوها مني. فلنبدأ بالتفكير بواقع حال الناس يوم أن جاءهم خبر أنه أسري برجل من مكان إلى مكان. كيف كانوا يحيون؟ كانوا يحيون في أرض صحراء لا مواصلات فيها إلا على ظهور الجمال، وبطبيعة الحال التنقل بطيء جدا، ما كان عندهم لا سيارات ولا قطارات ولا طائرات، فكانوا يتنقلون على ظهور الجمال. والمسافة بين مكان الانطلاق ومكان الوصول المعبر عنه في السورة اللي هي من مكة المكرمة إلى بيت المقدس مسافة طويلة جدا جدا في حسابهم، تزيد عن 1000 ميل. المسافة تزيد عن 1000 ميل. الراكب المجد، الراكب المستعجل يحتاج في أقل تقدير إلى 5 أيام بلياليها، النهار متصل بالليل كي يصل من مكان إلى مكان. طيب وإذا بده يرجع يحتاج أيضا إلى 5 أيام أخرى، بده 10 أيام. قرب شوي عشان معك، قرب قد ما فيك. ما منيح تحت الأرض. بسم الله. فإذا يحتاج الراكب المجد المسرع لكي يقوم بمثل هذه الرحلة التي قام بها رسول الله صلى الله عليه وسلم، يحتاج إلى 10 أيام بلياليها وهو مجد مسرع. فإذا به يخبرهم إخبارا أنه ذهب وعاد في ليلة واحدة. لا، ما قال لهم هيك، ما قال لهم راح ورجع بليلة واحدة، قال أنه ذهب وعاد في بضع من ليلة.
قطعة من الليلة، يعني هيك لو قال ليلة كانت صعبة التصديق، فبجزء من ليلة، فهنا يوجد الإعجاز. طيب، أقول الإسراء في عنده نقطتين أساسيتين: نقطة الانطلاق ونقطة الوصول. نقطة الانطلاق هي مكة المكرمة. ما كان عنده المشكلة أنه هو بمكة عم يحكي بمكة، من مكة مكة. المشكل هو في بيت المقدس. ليه بيت المقدس؟ ليه عم بتقول انك رحت على بيت المقدس؟ ما بيت المقدس في حكم اهل الجزيرة العربية بيت المقدس لا اهمية له، ولكن يجب ان نذكره لكي نصل الى اهميته القصوى في هذا التاريخ البشري الكامل. بيت المقدس هو عبارة عن بلد كرمها الله عز وجل بأن جعلها مهبط الأنبياء. أغلب الأنبياء كان مكان تواجدهم في بيت المقدس، التي هي القدس الآن نقول عنها القدس. ولقد تعاقب على الإقامة فيها على مر الأزمنة أعداد كبيرة من المجموعات البشرية. من كل هذه المجموعات التي مرت في هذه الأرض ثبتت مجموعتين: مجموعة اسمها الفلسطينيون، ومجموعة اسمهم اليهود. فأقاموا بمدد زمنية مختلفة إلى أن كان لبني إسرائيل وقبلهم، قبل أن يسموا بني إسرائيل، اليهود مكانا يوم أن استقر فيها سيدنا إبراهيم عليه السلام، أبو الأنبياء. سيدنا إبراهيم عليه السلام استقر فيها ردحا من الزمن قبل أن يأتيه أمر الله عز وجل بنقل زوجه هاجر وابنه إسماعيل، بأخذهم إلى مكة المكرمة، إلى الجزيرة العربية. ونحن نعرف القصة أنه سار بهم بأمر من الله عز وجل، واتجه في الاتجاه الذي أمره الله عز وجل بالاتجاه فيه، ثم توقف في المكان الذي أمره الله عز وجل أن يتوقف فيه. وكان موقفا صعبا، بل أقول مخيفا مرعبا عليه، إذ اكتشف أن الأمر بالتوقف كان في مكان لا يعاش فيه، لا يوجد فيه مخلوق، لا توجد فيه مياه، لا توجد فيه ثمار، لا توجد فيه قبائل، لا توجد فيه حضارة، لا توجد فيه بشرية. فأمره الله عز وجل أن يتوقف هناك، أن يترك زوجه وابنه هناك، وأن يقفل عائدا إلى بيت المقدس. فأتمر بأمر ربه، وكان الترتيب الرباني أن يجعل في هذا المكان أن تبدأ نواة حضارة ومدنية اسمها مكة المكرمة. إنها لم تبدأ في ذاك الزمان، إن الله عز وجل ما أمره أن يتوقف في هذا المكان اعتباطا، وإنما إحياء لموات أرض كانت حية سابقا، وهي الأرض التي أنزل فيها سيدنا آدم عليه السلام وأمنا حواء. لماذا أنزل إلى هذا المكان؟ ما كنا بنعرف، ما كان حدا بيعرف. حديثا جدا أصبحنا نعرف، لأن هذا المكان هو مركز الكرة الأرضية. شيء مدهش، كم تغيرت وتبدلت الأحداث والأحوال والأقوال في الناس وعلى الناس. ما كان حدا ينتبه أنه هذا المكان المعظم المشرف من الله عز وجل هو مركز الكرة الأرضية. الله عز وجل ما أعلم السابقين به، عرفه
أهل الجغرافيا والجيولوجيا حديثا، ولا أقول حديثا جدا جدا جدا، ولكن أقول حديثا منذ ما يقارب 100 عام لا أكثر، يوم أن رسموا خرائط اليابسة والمياه في الكرة الأرضية، ووجدوا أن اليابسة كانت كلها مجتمعة حول دائرة واحدة، وكل ما عدا الكرة الأرضية كله ماء، ثم أن الله عز وجل قد أجرى على هذه الأرض الصدوع والتشققات والهزات والزلازل والتغيرات البيولوجية الجيولوجية والانزلاقات، مما حدا بهذه البقعة الواحدة من الأرض بأن تتفسخ ثم تتباعد عن بعضها البعض، فوصلت إلى ما نحن عليه اليوم من المعمورة، ما نسميه بالمعمورة، أي اليابسة من الكرة الأرضية. لكنهم حين جمعوها وجدوها شبه دائرة، وحين قاسوها وجدوا أن نقطة المرتكز في هذه الدائرة موجودة في أرض الجزيرة العربية، وحين دققوا بالتركيز وجدوها عند مكة المكرمة، وحين دققوا بالتركيز أكثر وجدوها عند الكعبة المشرفة. سبحان الله، في هذه النقطة بالذات أمر الله عز وجل سيدنا إبراهيم بأن يترك زوجه وولده لحكمة عنده، فتركهم ومضى. ونعرف قصة السيدة هاجر حين عطش سيدنا إسماعيل وصار يبكي فأصابها الهلع خوفا على ولدها من الموت، وصارت تروح وتجيء عدة مرات بما نسميه اليوم المسعى بين الصفا والمروة، فأمر الله عز وجل مياه زمزم أن تتفجر من بين أقدام سيدنا إسماعيل، فجرت الماء واستمرت بالجريان وما توقفت منذ ذاك الزمان، وستبقى كذلك حتى آخر الزمان. وبسبب وجود الماء تحول الناس إلى هذا المكان، ففي هذا المكان كانت هناك القوافل التي تمر من اليمن العامرة جدا المزدهرة جدا ما بين اليمن والشام، دمشق أقدم مدن التاريخ. فإذا أهل اليمن يذهبون إلى الشام، وأهل الشام يذهبون من الشام إلى اليمن، فهم يمرون حتما على هذا الخط، وكانوا مضطرين إلى أن يحملوا أحمالا ثقيلة جدا جدا من الماء لعبور هذه الصحراء الشاسعة المترامية الأطراف. إلا أنهم اكتشفوا أن نبعا من الماء قد تفجر في هذا الوادي الذي هو وادي مكة، فأصبحوا يمرون به قصدا، ثم اعتادوا المرور به، ثم جعلوا فيه المحطات، ثم أتت بعض القبائل العربية من الضواحي والأطراف فاستوطنته بعد إذنك يا ستنا هاجر، استئذانا منها لأنها صاحبة الأرض صاحبة البئر، أتأذنين لنا أن نقيم بجوارك؟ أذنت لهم، وهي يعني تريد الأنس بالناس. وقد حصل كله بترتيب رباني. الله عز وجل وجه رحلة الشتاء لكي تتجه نحو مكة فتستفيد منها، ورحلة الصيف أن تتجه نحو مكة فتستفيد منها، ووجه الناس لكي يأتوا إلى هذه البقعة التي تتفجر فيها الماء ولا تتوقف، لكي يشربوا مواشيهم، ولكي يبدأوا بمجمع بشري ثابت في هذا المكان. فإذا هذا هو موقع مكة. أقول هذا الاستطراد الطويل لكي أنطلق من المكان الثابت المعروف عند أهل الجزيرة العربية وعند قريش بالذات التي تقيم في مكة، إنهم يعرفون مكة. أما بيت المقدس فله قصة أخرى. بعد أن غادر سيدنا إبراهيم عليه السلام ابنه وزوجه وذهب باتجاه الشمال حيث أمره ربه، فذهب نحو قرية كانت تسمى إلياء. هذه القرية
أمره الله عز وجل أن يقيم فيها، فأقام فيها مع زوجه سارة الزوج الأولى، وكانت عقيما، وبقيت عقيما فترة طويلة من الزمن. يوم أن ولدت هاجر كانت سارة فوق 80-90 سنة عمرها. وحين أمرت سيدنا إبراهيم أن يذهب بزوجه الثانية التي كانت تحبها وكانت جارية عندها وهي التي أهدتها إلى سيدنا إبراهيم، إلا أنها لما رأت الولد يلعب بين يديها أصابتها الغيرة بتقدير رباني، فطلبت منه أن يذهب بهما بعيدا، وقد حصل بأنه تركهما في مكة المكرمة. حين عاد أقام في إيلياء مدة زمنية يقول أهل التاريخ أنها تتجاوز 10 سنوات، ويقال أن السيدة سارة حملت بولدها إسحاق يوم أن كان عمر سيدنا إسماعيل ما بين 12 سنة و15 سنة، فإذا يكبر أخاه ب12 إلى 15 سنة. أقام سيدنا إبراهيم في مدينة إيلياء 40 عاما، ثم جاءه الوحي من عند ربه آمرا له بوجوب بناء مسجد على طرف إيلياء عند مرتفع من الأرض. من جديد تحول سيدنا إبراهيم إلى بناء، كان أصبح بناء بالدرجة الأولى يوم أن بنى الكعبة، لكنه بأمر من الله عز وجل تحول من جديد إلى بناء لكي يبني بين هلالين، هو مسجد ولكن في عرفهم مذبحا بعرف اليهود، فقالوا بنى إبراهيم المذبح على هضبة بجانب جبل إيلياء، وهناك في هذا المكان أقيمت الصلاة، فأصبح هذا المكان اسمه بيت المقدس. وفي هذا المكان سماه الله عز وجل المسجد الأقصى. ثم مضى الزمان وبنو إسرائيل أقاموا حيث أقام سيدنا إبراهيم عليه السلام، وجاءت ذرية وجاء النسل من بعده. فنحن نعرف أن سيدنا إبراهيم هو أب لولدين، إسحاق وإسماعيل، وإسحاق هو أب لولد اسمه يعقوب، إلا أن يعقوب كان كثير النسل، فكان عنده 12 ولد سيدنا يعقوب، ومن بين أولاده سيدنا يوسف عليه السلام. أقام سيدنا يعقوب وأقام أولاده معه في بيت المقدس ردحا من الزمن، لأنه جد إبراهيم بنى فيه المسجد، أبوه إسحاق عاش وأم وصلى في المسجد، وهو يعقوب كان سيد قومه في بيت المقدس. ولن نتجاوز بالذهاب إلى قصة سورة يوسف، فنقول متسارعين أن تقدير الله عز وجل شاء أن يؤخذ يوسف عليه السلام من أبيه، وأن يقذف في الجب، وأن تأخذه السيارة الذاهبة إلى مصر، حملوه معهم ومضوا به إلى مصر. انتقال بعيد في ذاك الزمان، بعيد جدا. فأقام سيدنا يوسف في قصر العزيز، ثم سجن ظلما وعدوانا، ثم أجرى الله عز وجل في مخيلة ملك مصر الرؤيا العجيبة، ثم أن يوسف عليه السلام أعطاه التفسير، مما جعل سيدنا يوسف يرتقي فيصبح أعلى رجل في الدنيا في زمانه، من قعر الجب إلى غياهب السجن إلى أعلى مكانة في الدنيا. اعتباط توصل هذه صدفة تصير عشوائية،
أبدا، ترتيب رباني. سيدنا يوسف حين تعرف على إخوته وبذكاء عال منه استخدمهم جميعا، ثم منع عنهم الكيد، ثم اتهم أخاه بنيامين بالسرقة. كل هذا لأجل الوصول إلى ما؟ إلى استقدام أبيه وبني إسرائيل من بيت المقدس إلى حاضرة الدنيا اللي هي مصر. رخاء، سخاء، غنى، يعني عيش كريم، وقد حصل. فأتى بهم جميعا وأقاموا هناك، عاشوا، استمروا، كانوا معززين مكرمين. أهل مصر استقبلوهم، وكانوا أصحاب همة عالية ونشاط عال، فكانوا على مستوى عالي من الثراء في مصر. لكن العصبية بتلعب دورها، و نحن الأصل وأنتم الطارئين، وهكذا. فمضت الأيام ومضى الزمان، وتوفي يعقوب عليه السلام، ثم توفي يوسف عليه السلام، وإخوته كلهم توفوا، ومضت أجيال ومضت أجيال، إلى أن جاء فرعون جبار في مصر، فنظر فقال أن لهؤلاء الغرباء أن يكونوا هم الأسياد عندنا في بلدنا، لا يمكن ذلك. فقرر أن يستعبدهم جميعا بشحطة قلم. كل القادمين من بيت المقدس الموصومين باليهودية، الذين يتبعون دينا اسمه دين يعقوب، كلهم أصبحوا عبيدا فجأة. ثم تمضي الأيام، ويبعث الله عز وجل سيدنا موسى عليه السلام من بينهم، يعني من هؤلاء المستعبدين، إنهم يعملون عبيدا. فيشاء الله عز وجل أن يولد سيدنا موسى في مصر، ويكبر في بيت ملك مصر فرعون. ثم تحدث القصص التي نعرفها جميعا، بأن الله عز وجل شاء أن يختصم سيدنا موسى مع أحد الأقباط فيقتله، ثم في اليوم التالي يتعارك مع آخر، ثم ينبه أنه الكل يبحثون عنك فهرب. ذهب إلى أين؟ إلى مدين، حيث يوجد النبي شعيب عليه السلام. والقصة تقول أنه أقام في مدين فترة طويلة من الزمان، فتزوج وأصبح عنده نسل وأولاد، فقرر أن يذهب إلى أرض آبائه وأجداده، إلى بيت المقدس. إلا أنه في منتصف الطريق تأتيه الإشارة الربانية بوجوب العودة إلى مصر. وين مصر؟ إلى حيث يوجد فرعون. لك ليه؟ ما أنا هربان منهم هنيك. نعم، لاستنقاذ بني إسرائيل والذهاب بهم، روحوا كلكم سوا إلى بيت المقدس. وقد حصل. قصة طويلة جدا، وإنما أختصر أقصى ما أستطيع. فالذي حصل أنه عاد سيدنا موسى ببني إسرائيل من مصر متجها نحو بيت المقدس. ما وصلوا. لماذا ما وصلوا؟ لأنه بيعذبوا اليهود، بيعذبوا، فما وصلوا لأنهم أصبحوا يتطلبون على سيدنا موسى، مع أنه استنقذهم من العبودية وعبر بهم النهر، ورأوا غرق فرعون أمام أعينهم. كل ذلك ما ردعهم، فاستمروا على غيهم. قالوا نريد أن نصنع إلها من ذهب، فصنعوه وعصوا الله عز وجل، وتتالت معاصيهم حتى وقعت عليهم اللعنة والغضب من الله عز وجل. ما وصلوا بعد، ما عندهم صبور لحتى يوصلوا. بدأوا بالشغب قبل الوصول، فوقع عليهم الغضب من الله عز وجل، ووقعت عليهم اللعنة، وعوقبوا
لماذا عوقبوا؟ عوقبوا بالتيه، أي المتاهة، وقعوا في متاهة. شو المتاهة؟ هي أن الله عز وجل أرسل عليهم جنديا خفيا غير مرئي، هو جندي الإضلال عن الطريق. دخل هذا الجندي إلى عقولهم. قال نحن نفكر حالنا أنه نحن مالكي زمام عقولنا وإراداتنا، أنا بتذكر ساعة اللي بدي، وأنا بستهدي ساعة اللي بدي، وأنا أقود سيارتي ساعة اللي بدي إلى المكان اللي بدي إياه، أظن نفسي مالكا. مسكين، لست بمالك لشيء، كل ذلك تحت مشيئة الله عز وجل وإرادته. أرسل لهم على عقولهم جميعا فيروس، لعله نقول نحن بكلامنا المعتاد، لعله فيروس دخل إلى عقولهم فمنع عنهم القدرة على الاستهداء إلى الطريق. خلالهم القدرة على الطعام والشراب والكلام والفهم والإدراك، كله خلالهم إياه، بس سحب منهم القدرة على معرفة الطريق. كلهم، بمن فيهم سيدنا موسى عليه السلام، بمن فيهم سيدنا هارون عليه السلام، مش عقابا لسيدنا موسى وسيدنا هارون، وإنما عقابا لبني إسرائيل. إنكم ستبقون تدورون في سيناء في حال من التيه 40 عاما. نستغرب، هو يمكن أن يحصل؟ نعم، لأنه أمر الله عز وجل إذا كان ترك الإنسان تائها ومعه القدرة على الطاعة، إذا ما في أمر بالإضلال لكن إلا ما تزبط معه، ما زبطت معه بتزبط مع ابنه، أنه يوصل بطريقة ما إلى الوصول إما إلى البحر إما إلى أبدا. أنتم معاقبون بالتيه. فالله عز وجل كل يوم بيطلع عليهم طالع شمس، بيقولوا يمكن من هون الطريق، بيمضوا كل نهارهم عم يمشوا. يرخي عليهم الليل سدوله، يستيقظوا ثاني نهار تضيع عليهم المعالم. نحن كنا رايحين هيك ولا رايحين هيك؟ لازم نروح هيك، فيذهبون من هذا الطريق. لعلهم قطعوا الطريق إياه آلاف المرات ذهابا وجيئة، وقطعوا سيناء مئات ألوف المرات وهم يبحثون عن الطريق وما استطاعوا الوصول. إنه التيه، نعم، أمر الله عز وجل. فهذا ما حصل مع بني إسرائيل. اختصارا للكلام لأنه ما عاد في معنا كثير من الوقت، يجب أن نصل إلى أنهم وصلوا أخيرا إلى بيت المقدس بعد أن توفي سيدنا موسى عليه السلام في التيه، وتوفي سيدنا هارون عليه السلام في التيه، لكن الله عز وجل ما تركهم بدون نبي. فكلما يمضي نبي يبعث الله عز وجل لهم نبيا، إلى أن وصلوا على أبواب بيت المقدس، وكان من بينهم جنديا من بين الجنود اسمه داود، سيدنا داود. وحصلت المعارك الكبرى مع الذين كانوا مقيمين في بيت المقدس. هذا المكان يجتذب الناس إليه ويتصارعون عليه. فالذين كانوا مقيمين في بيت المقدس كانوا يسمون بالعماليق، كبار وأبطيات وشداء. فخاف القبائل اليهودية والجند اليهودي، خافوا أن يتقدموا، فتراجع أغلبهم وانتكس أغلبهم وقتل أغلبهم. بقيت منهم قلة قليلة أيدهم الله عز وجل بنصره لأنهم صدقوا مع الله عز وجل. وقتل داود جالوت. موقف، نقطة كتير مهمة نسميها تحول مفصلي تاريخي في تاريخ بني إسرائيل. وقتل داود جالوت. مين جالوت؟ كان رئيس العمل. فتفرقوا وتركوا لهم بيت المقدس، فدخل بنو إسرائيل بيت المقدس واستعمروها وكانت لهم حضارة قوية جدا جدا هناك. بقيت كذلك هذه الحضارة فترة طويلة جدا من الزمان، وانتشروا في محيط بيت المقدس
وسيطروا على عدد كبير من البلدان المحيطة ببيت المقدس، إلى أن اصطدموا بجارهم الشمالي الشرقي اللي هو إمبراطورية الفرس. الفرس كانوا يخافون على حدودهم، الفرس كانوا يخافون على حدودهم، وبطبيعة الحال أهل كل حضارة يرغبون بالتوسع، فصار في صدام حدودي ما بين بني إسرائيل وعاصمتهم هي بيت المقدس وبين الفرس في الشمال الشرقي. واستمرت المناوشات خفيفة وجيزة إلى أن تولى على الفرس حاكم قوي جدا، إمبراطور عنيف جدا اسمه نبوخذ نصر، فاعتزم على استئصال شأفتهم بالكلية نبوخذ نصر، فأقام عليهم حملة شديدة شرسة شعواء، وخرب عليهم الديار، ووصل إلى بيت المقدس فخربها عليهم وطردهم منها شر طرد، ووزعهم في البلاد. ولما استقر له أمر كل المناطق التي كانت تحت إمرة بني إسرائيل، عاد إلى بابل حيث مقر ولايته، وترك الرعية تعود من جديد. فإذا بهم عادوا فتجمعوا وجهة نظرهم بيت المقدس، بدنا نرجع على بيت المقدس. فلما وصلوا إلى هناك أعادوا إعمار كل شيء إلا المسجد الأقصى، ما عمروه، عقل مخرب، فتركوه على ما هو عليه أنقاض خرابات، وارتفع شأنهم من جديد. في هذا الوقت بعث الله عز وجل على الدنيا سيدنا عيسى عليه السلام، فكرهوه فرفضوه فأنكروه فما اعترفوا به، خافوا على حالهم. ووين كمان نزل ببلادنا وقال جاي لحتى يرد خراف بني إسرائيل الضالة، نحن ضالة يقولون له. وأكثر من ذلك، كيف بده يجي يتسيد علينا؟ ما نحن الأسياد هون، كيف بده يجي يغير بديننا؟ ولا كيف جاي عم يقول إنه بده يجيب كتاب غير التوراة؟ هن أعملوا فيها التحريف اللازم، حرفوها ما شاءوا من التحريف، فخافوا على مكانتهم، خافوا على سيادتهم على الأرض. أتحدث وكأني أتحدث بلسان حال اليهود في المدينة المنورة. إليهم جاء الرسول عليه الصلاة والسلام فرفضوه وخافوا منه، وخافوا على مكانتهم، وخافوا على أموالهم وعلى تجارتهم وعلى سيادتهم. وهكذا كان حالهم مع سيدنا عيسى عليه السلام، فقرروا الوشاية به عند الروم، عند روما، لأنه كانت في هذا الوقت كانت عم تحصل صراعات وحروب بين الروم والفرس، فمرة هو اللي بيغيروا فيأخذوا هذه المناطق لحظيرتهم، ومرة أخرى يغيبون ويأتي غيرهم فيأخذونهم إلى حظيرتهم. هذه المرة وبعد عمارة بيت المقدس وهم مسيطرين عليها تحت إمرة الروم، الذي حصل هو أن الرومان قرروا في فترة من فترات سلطتهم أن هؤلاء اليهود ليسوا بصادقين، ليسوا بأوفياء. اكتشفوا أنهم يكونون مع اللي بيقولوا صاحب القوة الأعلى. إذا كان الفرس هن الأقوى بيكونوا مع الفرس، وإذا كانوا الرومان هن الأقوى بيكونوا مع الرومان. فقرر إمبراطورهم الجديد يلي اسمه تيتوس، فقرر تيتوس أن يجرد على هؤلاء الخونة اليهود الذين يتظاهرون بالولاء لدولة روما إلا أنهم يتآمرون مع الفرس عليها، فقرر أن يجرد عليهم حربا.
أقام عليهم حربا شديدة جدا شديدة جدا. عادوا من جديد بعد تخريب بلادهم إلى الاجتماع من جديد، وأظهروا الولاء لأهل الروم. ولكن حصل شيء كمان برضو ما أجى لصالحهم، أن الملكة هيلينا التي تسيدت على روما، وهي والدة الإمبراطور قسطنطين الذي كان له شأن آخر بعدها، عملت شغلة ما كانوا متوقعينها أبدا. لقد تنصرت. كان الدين المسيحي تنصرت. كان الدين المسيحي مضطهدا تحت تأثير تحريض اليهود لروما على المسيحيين، وكانوا الرومان ينكلون تنكيلا مريعا بالمسيحيين، وقتلوا منهم مئات الألوف. حيثما يعرفون أنه في مسيحي يبعثوا له من يأكلوا. فجأة تنصرت الملكة هيلينا وقالت إنه نحن لقد كنا سيئين جدا بحق هؤلاء الأبرياء الذين قتلناهم على مدى كل هذه السنوات، وأنا أرى أن سبب ما اجترحناه هم هؤلاء الجراثيم الموجودون في هذه الأرض، وهم اليهود. إنهم كانوا يلعبون بعقولنا وكانوا يحرضوننا على ذلك. فقررت أن تزور بيت المقدس عرفانا منها بجميل المسيحية عليها، وكأنها ذاهبة إلى الحج كما يذهب النصارى اليوم إلى الحج. فكانت شديدة البغض لليهود. فلما وصلت سألت عن معبد اليهود، فقيل لها خربه تيتوس، خذوني إلى معبد اليهود. فكان المعبد مقام بمكان المسجد الأقصى، فأمرت بنقضه بتهديمه، وأمرت بنقل أحجاره، ومن هذه الأحجار بنت كنيسة سميت بكنيسة القيامة، ما تزال قائمة إلى اليوم. نحن نسمع أن كنيسة القيامة موجودة في فلسطين في القدس. فبنت عليها الكنيسة، وأمرت بالمقابل زيادة في تحقير اليهود، وأمرت بالمقابل أن يجعل في مكان وجود المعبد الذي هو مكان وجود المسجد الأقصى أن يحول إلى مرمى النفايات، صار مزبلة. وأمرت أن كل النفايات، كل الزبالة التي تنتج عن الناس أن ترمى دائما في هذا المكان. ومر الزمان وبقي الحال على ما هو عليه إلى أن جاء الفتح الإسلامي، فوصل المد الإسلامي إلى أبواب مدينة القدس فحاصروها، وكان معهم أوامر من سيدنا عمر بن الخطاب ألا يخربوها، إكراما لآية وردت في القرآن الكريم بقول الله عز وجل الذي باركنا حوله. فسيدنا عمر بن الخطاب تكريما لهذه الآية أمر جنود الإسلام والمسلمين ألا يخربوا بيت المقدس على الإطلاق. حاصروه ولكن لا تخربوا، وتجاوزوه يعني أحاطوا به. والمد الإسلامي يتجه صعودا، وصلوا إلى دمشق، وصلوا إلى حلب، وصلوا إلى أنطاكيا. بيت المقدس محاصرة، حاصروها 6 أشهر أو 8 أشهر حسب المؤرخين، إلى أن خضعوا لحكم الإسلام. ولكن البطريق الموجود في الداخل قال نحن نستسلم، ولكن لا نسلم إلا لأميركم أن يأتي إلى هنا. ورضي سيدنا عمر بن الخطاب أن يذهب بنفسه، مع أنه كان ممكن يقول له حطم البيوت فوق رؤوسهم. ارتضى أن يذهب بنفسه لكي يستلم مفاتيح بيت المقدس كي لا تخرب. فلما وصل، وسأنهي هنا مجلسنا اليوم، فلما وصل سأل عن موقع بيت المقدس، عن موقع مسجد الصخر. فأوتي بأهل المعرفة كانوا خجلين أن يقولوا له إن ما تبحث عنه هي هذه المزبلة.
فذهب سيدنا عمر بن الخطاب إلى حيث أشاروا فوجد أكوام النفايات المعرمة هناك، فبدأ بإزالتها بنفسه بيده، فهب المسلمون معه بمساعدته وأزالوا كل هذه النفايات وكل هذه الأنقاض حتى ظهرت الصخرة التي يشار إليها بالعلامة. فعند ذلك قال نعم هذا هو المكان، فنظف المكان وقام فصلى في محراب المسجد، مكان محراب المسجد، وقال هنا سيعاد بناء المسجد الأقصى. وما طال مكوثه فترك وعاد إلى المدينة المنورة. المسلمون من بعده رغم أنهم أخذوا المدينة وأحسنوا الحكم فيها، أقاموا في هذا المكان أعمدة عالية جدا، وصوروا المكان بحيث أنه سيقام في هذا المكان المسجد الأقصى. وما أقيم زمن سيدنا عمر بن الخطاب، ولا أقيم زمن سيدنا عثمان بن عفان، ولا أقيم زمن سيدنا علي بن أبي طالب، ولا أقيم زمن سيدنا معاوية، إنما ما أذن الله عز وجل إلا وقت عبد الملك بن مروان. حين استلم عبد الملك بن مروان الحكم كان أول ما فعله أنه أمر ببناء المسجد الأقصى، فبني منذ ذلك الحين وما زال قائما منذ ذلك الحين، رغم أنه مرت عليه ظروف فهدم وأحرق ثم أعيد بناؤه. واهتمت الدولة الأموية اهتماما عاليا جدا بإعطائه مساحته اللازمة التي ما زال قائما عليها إلى اليوم. وهكذا نكون قد أخذنا نبذة تاريخية عن بيت المقدس، كيف كان، كيف نشأ، من بناه. أول من بناه هو سيدنا إبراهيم عليه السلام، ثم خرب ثم أعيد بناؤه، ثم بنى اليهود عليه معبدهم، ثم بعد ذلك وصل إلى ما وصل إليه اليوم. إخوتي الأفاضل، أتوقف عند هذا الحد في يومنا هذا، ونبدأ غدا إن شاء الله مع تدبر الصفحة الأولى والآيات الأولى من سورة الاسراء. وما سنفعله إن شاء الله تعالى هو أنه قبل أن ننهي مجلسنا بدعاء ختام المجلس، ثم بعد ذلك سأقترح عليكم اقتراحا. الراغبون بالإفادة من هذا المجلس أكثر من مجرد فهم والاستماع والاستمتاع بفهم آية الذكر الحكيم، من يرغب بحفظ الصفحة التي تدبرناها في يومنا المعين. اليوم ما تدبرنا صفحة، لكن أطرح المشروع أنه غدا إن شاء الله سنتدبر على الشاشة الصفحة الأولى من سورة الاسراء. الذي يستمع جيدا والذي يفهم المعاني يستطيع بكل سهولة أن يحفظ، فمن وجد من نفسه الرغبة بالحفظ ففي يومه، يعني بعد ما يغادر هون إلى أن يعود عند الساعة 5 من اليوم التالي يحفظ هذه الصفحة. وممكن أنه نحن بعد انتهاء تفسيرنا بدل ما أنه عند 6 تماما نذهب كلنا إلى بيوتنا، يبقى بعضنا لكي يسجل تسميع حفظه لهذه الصفحة، وفي اليوم الذي يليه يسمع الصفحة التي يليها، وهكذا. فممكن بكل سهولة خلال هذا الشهر المبارك 30 يوم أنه نحفظ 30 صفحة من القرآن الكريم، ويكون ذلك غنما مضاعفا، غنم تدبر القرآن وغنم حفظ صفحات القرآن. فاليوم ما حأحكي مع حدا، ما حأسأله مين بده أنه يحفظ، واللي ما بده يحفظ ما يحفظ، واللي جاي لحتى فقط أنه يستمع فليستمع، حتى ما يقولوا هربتنا من أول يوم. ما عم نهرب، كل من أحب الحضور فليحضر، كل من أحب الحفظ فليحفظ. وإنما هدفنا من هذا المجلس هو تدارس القرآن لكي يتحول مجلسنا هذا إلى مجلس رحماني تزوره الملائكة، تسجل أسماء الحاضرين فيه، ثم يخرج لنا يوم القيامة بأنه مجلس علم أقيم في رمضان الكريم، فيكون أجره عظيما جدا عند الله تعالى. إني داع فأمن. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمني بترك المعاصي أبدا ما أبقيتني،
وارحمني أن أتكلف ما لا يعنيني، وارزقني حسن النظر فيما يرضيك عني. اللهم بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تلزم قلبي حفظ كتابك كما علمتني، وارزقني أن أتلوه على النحو الذي يرضيك عني. اللهم بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام، أسألك يا الله يا رحمن بجلالك ونور وجهك أن تنور بكتابك بصري، وأن تطلق به لساني، وأن تفرج به عن قلبي، وأن تشرح به صدري، وأن تعمل به بدني، فإنه لا يعينني على الحق غيرك ولا يؤتنيه إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. خليكم قاعدين.